في صباح جميل حيث تشرق الشمس بلطف بين الأشجار، قرر آدم الصغير أن يدخل غابة سحرية. لم يكن يعرف أن هذه المغامرة ستغير يومه بالكامل، بل ستعلمه شيئا رائعا: الحروف العربية. كان قلب آدم مليئا بالفضول، ينظر يمينا ويسارا، يستمع لأصوات الطيور ويتساءل: ماذا سأتعلم اليوم؟ فجأة قفز أمامه أرنب أبيض صغير يبتسم بلطف. قال: مرحبا يا آدم، أنا أرنب وحرفي هو الألف. أ ابتسم آدم وقال بسعادة: أرنب. تابع آدم طريقه حتى وصل إلى بركة ماء هادئة، وهناك سبحت بطة صغيرة وقالت: أنا بطة، حرفي هو الباء. بي. ردد آدم: بطة. قرب النهر ظهر تمساح لطيف، رغم شكله الكبير كان صديقا. قال: أنا تمساح، حرفي التاء. ته. قال آدم بثقة: تمساح. مر ثعلب ذكي بسرعة وقال: أنا ثعلب، حرفي الثاء. ث. ضحك آدم وقال: ثعلب. ظهر جمل طويل يمشي بهدوء وقال: أنا جمل، حرفي الجيم. جاء آدم. جاء جمل. ركض حصان قوي ثم توقف مبتسما: أنا حصان، حرفي الحاء. اقترب خروف صغير بلطف: أنا خروف، حرفي الخاء. تحت شجرة جلس دب كبير لكنه لطيف: أنا دب، حرفي الدال. دا. صاح ديك بصوت عال: أنا ديك، حرفي الذال. ذي. تقدم الراكون: أنا الراكون، حرفي الراء. نظرت زرافة طويلة من الأعلى: أنا زرافة، حرفي الزاي. زز. ببطء شديد قالت السلحفاة: أنا سلحفاة، حرفي السين. ساس. قالت شاه بصوت هادئ: أنا شاه، حرفي الشين. شا. طار صقر عاليا: أنا صقر، حرفي الصاد. ص. قفز ضفدع المرح: أنا ضفدع، حرفي الضاد. ضد. فتح الطاووس ريشه الجميل: أنا طاووس، حرفي الطاء. غرد عصفور صغير: أنا عصفور، حرفي العين. وقف غراب جميل: أنا غراب، حرف الغين. غو. اقترب فيل ضخم: أنا فيل، حرف الفاء. فبا. مواء. أنا قطة، حرف القاف. قق. قال كلب بسعادة: أنا كلب، حرف الكاف. كا. قال أسد بفخر: أنا ليث، حرف اللام. لا. قفز ماعز مرح: أنا ماعز، حرف الميم. وفجأة ظهرت نملة وقالت: أنا النملة، وحرفي هو النون. آدم: أنا نملة. ثم وقف طائر جميل على غصن شجرة، كان الهدهد. قال: أنا هدهد، وحرفي هو الهاء. أه. آدم: هدهد. قرب الماء سمع آدم صوتا مضحكا، كان وز يسبح بسعادة. قال: أنا وز، وحرفي هو الواو. وآدم يضحك: ووز. وأخيرا طار طائر جميل في السماء، اقترب بلطف وقال: أنا يمام، وحرفي هو الياء. يا آدم بسعادة. يمام.